بغيت نعرف كيفاش كديروا البغرير ديالكم. انا راه كتخرج لي خبزه وحده، راه الاعصاب. نطلع الهم ديالي هيدا. انا راني حامله، نشوفوا 4 شهور عندي، ما عندوش باه، عنده عمو. كاين شي ناس بزاف غادي يحسبهم ديال بصح، ما على باليش. No me importa lo que dice el español. شوفي خلينا في البغرير. شوفوا كيفاش خرج ليا، ما فيه ما يتشاف، من الهيره زوين ومن هنايا معجن. ما عرفتش اخوتي، عملت السميده، عملت شوية الزيت فيه، عملتها. شوفوا حالتي حاله، واحد الاعصاب، راني معصبة. شريت المقله الاولى والثانية، ها نتوما، ها ما عرفتش كيفاش غادي نعمل، ما عرفتش اخوتي، ما عرفتش. ها كيخرج خبزه وحده، ها انا ما عرفتش كيفاش غادي نعمل لهادشي هذا. حموينتي على كريشتي. كي غادي ندير؟ قولوا لي كي غادي ندير الديران ديال الله، قولوا لي. بغرير خرج ليا خبزه وحده مطمس. شريت المقله الاولى، شريت المقله الثانية، ها نتوما شحال من مقلة عندي، ها نتوما شحال من مقلة عندي. هادو كاملين جدادين، هادو كاملين جدادين، المقالي جداد. وعاد شريت هادي دابا مؤخرا. فين هي؟ فين هاد المصيبة؟ فين حطيتها؟ كلشي هادشي جداد، والو تا مقلة ما صدقت ليا. انا كيعجبني البغرير بزاف، انا البغرير كنموت عليه. ها نتوما شريت هادي عاوتاني ب20 اورو، ها هي جديدة جديدة، خديتها، ها هي جديدة. ويقول لك عقلك غتهرس كلشي وتمشي تشري البغرير من الزنقة. والله العظيم ما عرفتش اختي كي غادي ندير، الله اعلم هادشي هذا. يلا شنو غادي نعمل معاه؟ عملت كاس السميده، كاس ديال الفرص، شوية ديال الزيت، خمارة، عملت الماء القياس، وطحنتو وخمار جا غزال في الخمير ديالو باش نطيبو. قال لك انا ما غنطيبش. يلا كي غندير لهاد النمي هذا، استغفر الله العظيم. يلا كي غنعمل طرطيقه، وقت الطرطيقه حق الرب العالي. الحلوة ديالي دابا طيب وتحرق لي من تما. ايوا هادشي ما نعاود لكم يا خوتي. اش كنت غادي ندير خوتي؟ العظيم اعصاب وحق الرب العالي. دابا غادي نصاوب ديك الحلوة اللي طيبت.